السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم حريره تاع الغرب، ان شاء الله تسيوها وتنال الاعجاب تاعكم. جات لذيذة بزاف، هايلة البنات، ان شاء الله تنجح لكم. وهادو كامل المبتدئات يقدروا يسيوها وتخرج لكم علامة، يعني كما نقولوا حنا ناس الغرب سيليوه. نبدو على بركة الله. المكونات اللي نحتاجوها في هذه الوصفة: نحتاج كمية من الجزر، حبه تاع بطاطا، وزوج لفتات. انا درت هنا على حسب الافراد العائلة تاعي، وانتم تاني على حسب عدد افراد العائلة تختاروا الكمية تاعكم. عندي هنايا وحده تاع فلفل حار ولا كما نقولوا حنا الجوية، كما قلت لكم على حسب عدد افراد العائلة. هنا كان عندي واحدة الربطه صغيرة تاع قزبر. عندي هنايا اللحم وطومة، زوج حبات تاع طماطم وتوم. هنا عندي الحمص، وهنا les épices تاوعنا، دوك قدام نخبركم واش هما كامل. وعندي تما بصل مقطعه. هنا عندي زوج مغارف تاع طماطم مصبره ولا كيما نقولوا حنا طماطيش تاع الباطه. هنايا في قدره ولا نحطو شوية تاع السمن وشوية تاع الزيت، نحطو البصل تاعنا يتقلى كيما راكم تشوفوا، نقليوه شوية مع الزيت والزبده تاعنا. نزيدو زوج معالق كبار من الماء معاهم ونخلطوه. حطيت هنايا اللحم تاعي يتقلى تاني معاهم كيما راكم تشوفوا. ونخليهم يتقلوا مليح باش يدو هذاك le goût تاع اللحم وكامل، وباش اللحم تاني يديرنا هذيك البنه. نزيدو هنايا هذوك زوج حبات تاع طماطم ونقلوهم حتى لي هما. نزيدو هنايا زوج معالق كبار نتاع حتى لثلاثة تقدري ديري تاع طماطم تاع الباطا ولا طماطم مصبره، ونخلطو مليح باش حتى هذيك طماطم تطلق مع la sauce تاعنا كيما راكم تشوفوا البنات. نخلطو مليح باش ما تحرقناش تاني الطماطم. هنايا les épices تاعنا اللي هي ملح، زنجبيل، هادوك تاع هادو كنت déjà خدمتهم، هادو تاع الحريره يجي فيهم قزبر، و اذا حبيتو نحطهم لكم قولوا لي. عندنا هنا فلفل احمر حار وبارد، عندنا كركم وفلفل اسود، قرفه و نجمة تاع الارض والكرويه. نحطوهم كاع ونخلطو تاني. هنا ايضا نسيت نقول لكم توم بودره والرند، كنت déjà قستهم ونسيت نقول لكم. هنا تاني نجيبو الحمص تاعنا نرميوه. Bon الحمص تاني درت انا مقدار كيما راكم تشوفوا تاع bol، نتوما كل واحد وكيفاه، كاين اللي ما يحبش كامل الحمص ما يديروش. Donc نزيدو الخضروات تاعنا اللي هما كروطه، بطاطا واللفت تاعنا ونخلطو، وحتى هذاك القزبر نحطوه معاهم. هنا الثوم نقشروه ونخلوه هكا. هذاك تاع البصله الخضراء هذيك تاني رميتها، هذاك الراس يعطي واحد البنه تاني هو شابه ويخثر. هنا انا زدت واحد 4 لترات نتاع الماء قد ما قدرت الحريره تاعي، وانتم كل وحده على حسب الكمية اللي دارتها تخير الكمية تاع الماء، فهمتوني البنات. ونخلطو كيما راكم تشوفوا، راني نزيد هنا في الماء ونوري لكم تاني كيما راكم تشوفوا. هنايا خليتها طيب، ومن بعد ما طابت راني نوري لكم فيها كيفاش زعما الخضرة طابت لي مليح. هنايا نحيت اللحم كيما راكم تشوفوا، جبت ال mixeur تاعي وراني نميكسي في الخضرة كاع، نميكسيها كاع ما نخلي حتى حاجة، نميكسو كلش يعني ما نخلو حتى حاجة. وهنايا راني وريتكم باللي كلشي تميكسالي ما خليت حتى حاجة. تشوفوا البنات، هنا نزيدو ربطه تاع القزبر ونزيدو تشيشه تاع المرمز وتشيشه normale، نفخوهم في الماء ولا نغسلوهم ونضيفوهم حتى تغلي الحريره. كي تغلي الحريره نزيدو هذاك الجوية ومعاها هذيك التشيشه تاعنا تاع المرمز وتشيشه normale رقيقه، نزيدوهم وخليهم حتى تكبر الحبة تاع تشيشه. كي تكبر الحبة تاع تشيشه c'est bon، نطفيو على الحريره تاعنا ونقدموها كيما انا هنايا قدمتها لكم. وشهية طيبة، واللي عجبتها الوصفة ما تنساش تشترك في القناة، وسلام، خليكم مع النتيجة.